علاوي اطلع اجا صحبانك. يا الله، اللهم صل على محمد وال محمد. شنو هاي ولك؟ باع بيتهم هذا، وهنا أنا قاعد بهاي الغرفة. يا هلا يا هلا، تعالوا تعالوا، تفضلوا طبوا جوا، يلا طبوا. انا بالمطبخ، واي شيء تحتاجه راح. سمع سمع، هذا الشعر 3 سنين اكتب بيه. انت يا شعر شنو؟ وين الاكل؟ اوفا اوفا، ما عليك بها الجوعان، انا استمع للشعر. يقول ترى الفاقد ربع، ترى الفاقد ربع ياكل شبس بالدين. شنو العباس يخبط؟ شنو وين كاتبه؟ بالحمام. يلا قبل الاكل خلنا اوريكم فيلم. شنو وين العشاء؟ شنو هذا يضحك عليني؟ يلا يلا، غدا غدا يا ولد. ابويا واخيرا. وقف، انا اريد اوصل اول واحد. والله ما اشتهي، انا جاي اكل على واهسكم. والله عاشت ايدك محلاوه، بس شنو ما عندكم بيبسي؟ لا والله خلص، توني اكو اثنين بالثلاجه، اشربهن هذا ابن المطي. رحت له قلت: انت شبيك انت؟ هي مطي ولك، هذا ينوكل الصبح، انا هيك احبه بالعشاء. يمه بطل حليب رحمه لابوك. اي والله بالاجتماع انا حاكيت الست، خرب حظي. خالتهم شنو هذا الوسخ اللي ببيتكم النوب؟ لا لا حبيبي، لا تذبح لا تذبح، لا تتعب، عوفه. هاي العلاوي ابن الكلب احترقه ولا بس خي يخلص. وينك وينك؟ تعال تعال ولك تعال، علاوي راح يحكي لنا قصه. هذا مرة واحد تزوج له واحدة عمرها 9 سنوات، انه شنو اول ليلة ناموا، قعدوا من النوم لقاها لا روحه. شنو ما تخوف. يلا يلا راح ننام، وامشي ما نقعد نلقى مناظر مبللة، ودير بالكم ترى لا حد يطق لك قنبلة يدوية لين روحنا لعبانة. يلا.